من دي سوناتا 2008 صح؟ 2008 نعم. كان هذا هذا جرب الاف. الاف ما جربناه. هذا غرفان كمان 2.4 system selection और body control بودي كنترول. هذا هو بي سي ام بي سي ام. لا هذا أول بين خشينا اول خشينا على الاوذر مو على كوريا. كوري خشينا كوري اول لا خشينا هنا خشينا على فين ما اتذكر. اول خشينا على لا هذا ثانية على الاوذر برضو ورا. سوناتا ثانية شوف هناك. لا ورا خلف كوريا خشينا كوريا أنا ان اف فيه ولا 2008 بس البودي ما مثل. لكن هذا ثاني زي هذا شكله انا متأكد دخلنا اول على الاوذر عشان تويوتا ليش بش جرب إيش؟ لا زين هونداي أدرس نعم. هنا حسنا هذا هو ايوه حطينا 2.0 ايوه بودي كنترول اكتب اكسبريشن تيست اشتغل اشتغل. جرب من الزر. جرب زيادة خلاص دقيقة بس هذاك مو شغال. بس سيبه تمام. بس هذاك مو شغال. هيا واحد اللي قدام يمين شكله ما سكة باب بعدين بينه إيه. ما اشتغل بس اشتغل اللي هنا. شو مقفل الباب حسام؟ مقفل. نسوي اول فتح.
اشتغل. هاي اسعار هو لا مو هو. يمكن من جديد شفته. ايوه ما صار له زمان. يمكن عشان المفتاح موجود. حتى لو مفتاح موجود. اجرب من هنا انا.